السلام عليكم. مرحبا بكم في الدرس الثاني ديال لونغاج سي. نتوما ديما معنا في الفاكولتي ان شاء الله. اليوم غادي نديرو واحد ليكزارسيس واللي منو غادي نفهمو لوتيليتي ديال دوطخ فونكسيون. عندنا ليكزارسيس تيقول خاصنا نعطيو واحد البروغرام اللي لوتيليزاتور تيدخل ليه جوج دياليمون هو تيدير ليه لا صوم ديالو. فوالا دونك اول حاجه نعقلو دائما اي بروغرام بغينا نديرو كيخصنا ثلاثه الحوايج. يا اما كيخصنا اول حاجه هي بارتي ديكلاراسيون، خاصنا نديكلاغيو لي فاريابل باش نخدمو دوك المقادير، لان بحال الا بغيتي طيب الماكله ميمكنش طيب وانت ما عندكش دوك لي زوتي باش غطيب. ضروري تجبد هادوك لي زوتي ديكلاغيهم عاد غادي تخدم بهم. هكا لونغاج سي خاصك تجبد هادوك لي فاريابل كتسمى لا بارتي ديكلاراسيون، تديكلاغي لي فاريابل اللي بغيتي تخدم بهم. عندنا البارتي الاخرى ديال التريتمون، تنتريتيو البروغرام تنبروغراميو. وعندنا بارتي افيشاج بحال الماكله كتوجد لي زوتي كطيب، وبعد داك الطياب هو لافيشاج اللي كيخرج لك داك الطياب اللي يخرج، يقد يخرج محروق يقد يخرج مقاد، نفس الطريقه في البروغرام، يا اما يخرج مقاد يا اما يخرج معوج من شي حاجه. المهم حنا قلنا غادي اول حاجه خاصنا لا بارتي ديكلاراسيون. لا بارتي ديكلاراسيون خاصنا نديكلاغيو. وعقلوا ديما عندنا جوج الحوايج، الا بغينا باش نديكلاغيو واحد الفاريابل خاصنا نديكلاغيو لو تيب ديال هذيك لا فاريابل. سي لو تيب ديالها ايت ان اونتيي تنديرو انت. سي لو تيب تاع غيال تنديرو فلوت. وفي لي زيكزارسيس راه تيقولوا لك يا اما لا صوم ديال دو غيال ولا لا صوم ديال دو زونتي. الا ما دارهاش ليك ديكلاغيه غيال، حيت l'entier راه inclus في الغيال. l'ensemble n est inclus dans l'ensemble f. دونك حنا قالوا لنا في هذا ليكزارسيس خاصنا نديرو لا صوم ديال دو زونتيي، لا صوم دو دو زونتيي. دونك خاصنا نديكلاغيو انت ا، نديكلاغيو واحد دو زونتيي ا بي غادي نخدمو بهم بي. خاصنا نديكلاغيو ا بي. هنا هاد ليكريتور شنو كتعني؟ كتعني بلا ا و بي راهم دو تيب انت، سو سون دي زونتيي انت ا بي. اول حاجه شنو غادي نقول لوتيليزاتور في هذا البروغرام؟ نقول ليه printf لي غيومي بطبيعه الحال donner le premier entier. donner le premier entier. deux points باش نديكوريو البروغرام. donner le premier entier. دابا ملي غادي نعطيو هاد لونتيي البروغرام باش يعرف واش هاد لونتيي هو ا ولا هو بي، باش يعرف واش هو ا ولا هو بي شنو خاصنا نديرو؟ نديرو واحد لا فونكسيون جديده اللي هي scanf. scanf هي واحد لا فونكسيون ديال لا ليكتور ليغ، حيت نقولو ليغ هنا فالو بغينا يقرا لنا ا نديرو ا سي لي دو تيب اونتيي غادي تكون بورسونتاج دي. الا كانت دو تيب فلوت يعني دو تيب ريال ça sera pourcentage f. الا كانت دو تيب اونتيي pourcentage t، دو تيب فلوت pourcentage f. حنا ديكلاغينا a comme un entier donc pourcentage t نديرو هنايا عندنا تنديرو فيرغول لو اي كوميرسيال. ضروري هادي هي ليكريتور ديال لا فونكسيون سكانف او ا، بمعنى انه غادي يقرا لينا ا. باش نديرو انه يقرا لنا ا تنديرو سكانف دو غيومي بورسونتاج تي تنديرو يقرا لنا ا و بوان فيرغول بطبيعه الحال باش نسير ديما بوان فيرغول باش نسير كل سطر الخدمه ديال كل فونكسيون. مزيان دابا قلنا لي قرا لنا لا فالور. دابا شنو خاصنا نقول ليه printf donner donner le deuxième entier. شنو غادي يقرا لنا هنايا؟ خاصنا نقولو البروغرام شنو هو هاد لونتيي. دونك scanf pourcentage t puisque c'est un entier et commercial et voilà point virgule.
دابا من بعد ما قرينا ا و بي خاصنا بغينا حنا لاصوم. هاد لاصوم باش نسهلوها علينا غادي نعطيوها واحد السميه، نسميوها مثلا اس. هاد اس شنو غادي تكون؟ غتكون هي ا بلس بي. غادي نعطيوها واحد لاصوم اللي هي اس، غادي تكون هي ا بلس بي. وبما اننا غادي نخدمو باس، ما يمكنش نخدمو ديما هاد البروغرام ما كيفهمش الفاريابل الا ما ديكلاراتش قبل. الا ما ديكلاراتش قبل، خاص الفاريابل ديكلارا قبل باش البروغرام يفهمها. دونك اس سي دو تيب اونتيي، دونك غادي ندخلو مع ا و بي puisque la somme de deux entiers c'est un entier. يعني راه اس غادي تكون دو تيب entier. شنو غادي افيشي البروغرام في الاخر للوتيليزاتور من بعد ما يدخل ا و بي؟ خاصو افيشي ليه لا سوم ديالهم. شنو كنديرو؟ لا سوم اي دو بوين. دابا هاد لا سوم فين بغيتها تحط مورا دو بوين، كنجي كندير بغيت هذيك هي البلاصه ديالها كندير في بلاصتها. الا كانت اونتيي بورسونتاج دي، كانت فلوت بورسونتاج اف. بما انها سي ان اونتيي دونك غادي نديرو بورسونتاج دي. غنجيو هنا فيرغول. شنو هذيك؟ شنو معنيت هاد الكتابه اللي غادي دابا؟ انا ساليت لي غيومي. هادشي اللي غيكون، هادشي اللي غيتافيشا للوتيليزاتور. ومن بعد درت لي بورسونتاج دي ما تطلعش في البروغرام، تيطلع هادشي اللي كندير مورا لا فيرغول. مورا لا فيرغول شنو غندير؟ غندير اس حيت هي لا سوم. صافي، اس هي لا سوم. نديرو هنا بوين فيرغول و ريتيرن زيرو ها هي عندي. اكزيكوتي بروغرام اول حاجه قبل ما نطلعو. دونك يا با ديرور، يا با دو وورنينغ. جو في 1. عطاني دون لي بروميي اونتيي جو دون 3، دوزيام اونتيي 4. لا سوم est 7. نديرو واحد ليكزيكسيون دابا باش نديرو 0 بلس 0 تري 4. لا سوم est 4. فوالا. دابا نشوفو هنا باش تزيدو تفهمو هاد البورسونتاج دي. سوبوزون درت البورسونتاج دي هنايا، شنو غادي يطلع ليا؟ هنا نديرو ران، نديرو مثلا 4 هنا 6. شوف لا 10 سوم ان. شوف هو ما كيفهمش داكشي، هو فيما حطيتيه كيحط هو البورسونتاج دي حطيته هنا، يعني اس لا سوم حطها لي هنا. شوف البورسونتاج دي. واخا نديرو واحد ان اوتر اكزرسيس بور ميو كومبروندر لي شوز. دابا حنا بغينا واحد البروغرام ماشي اللي كيدير لي لا سوم، بغينا واحد البروغرام اللي كيدير لي لو برودوي ديال دو زونتي. بغينا واحد لو بروغرام اللي كيدير لو برودوي ديال واحد لي دو زونتي، لوتيليزاتور هو اللي كيدخلهم. هاد لي دو زونتي هما او بي بطبيعة الحال. شنو غادي نديرو؟ بطبيعة الحال في البداية printf دوني لو بروميي اونتيي باش يعطيني لو بروميي اونتيي باش ندير لهم لو برودوي. غنجي هنا غندير واحد الفاريابل سميتها بي، يعني باش نحدد على البرودوي، باش نقول لي انها راه سي ان برودوي. وغندير هنا ا فور بي. بطبيعة الحال غتكون دو تيب انت. بي ça sera de type int. نجي هنا ندير بي. P de type int, vous savez que le produit de deux entiers c'est un entier. Donc, je dois faire build. Si je mets par exemple 4, 6, 24. La somme est, pardon, le produit. Le produit et on dit P. Dans les premiers entiers 4, 5, le produit est 1. نعاود ندير مثلا 145. دونك عطاني لو برودوي هو هذاك. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. كيما العاده n'hésitez pas à poser vos questions في les commentaires qui seront ci-dessous de la vidéo. مع السلامه ان شاء الله مع الدرس القادم في لونغاج سي.